مدايرينو ضحكه، يقول لك الخدمة البوربعه، يعني اللي يخدم غير الحمار. هذا المصطلح وحده خلانا متخلفين، alors que الدول المتطورة بكل تحلف بالعمل، وربي يحلف بالعمل، قل اعملوا فسيرى الله اعمالكم من عمل صالحا. ها قال لك الخدمة البوربعه. شوف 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 خويا، زيد عليها، شوف. واش دخلك اخي تاع البايلك؟ البايلك هذه باباك الكلب، البايلك على بالك تشرح البايلك؟ البايلك راح نهار جات فرنسا. ملك البايلك، مازلتو بملك البايلك، الكوافا الكعبة القهويه. Donc le vif du sujet de ce soir, avant de donner la parole à mes amis et je clôture. ما تسمعوش الكلمات برك، ديمقراطية، سيو تفهموا شي هي الديمقراطية، و est-ce كاينه واحدة ولا بزاف. دولة مدنية، oui نعم دولة مدنية، بصح كيفاه؟ الدولة المدنية تسمح أن الراجل يتزوج بالراجل مثلا، المرأة تتزوج بالمرأة، ولا بالكلب ولا بالقط، peu importe. La zoophilie تاني ça existe. Est-ce que نقبلوها؟ ما تسمعوش برك، اتعلموا تحللوا، ربي عطاكم مخ باش تحللوا باش تفهموا. En tout cas الكلمة الاخيرة نتاعي، الناس اللي يقولوا démissionna ورماو المنشفه، والله démissionnit من تنظيمات، بصح ما démissionnit ش من النضال. درك au contraire عندي الحرية الكافيه اني نناضل كيما نحب انا. اللي عجبتو هضرتي اهلا، واللي ما عجبتوش double اهلا. دركا je suis libre، je suis libre et je m'exprime librement. انا حر ونتحدث بكل حرية وطلاقه. Ce qui est sûr ما تلقاوش عندي الكذب par complaisance. مانيش حنخبي عليكم انا حقائق انتم عايشين في وسطها مغمضين عينيكم عليها. نتوما ام ولادها حاكمين البابور وحارقين الموت ولا البلاد، كي النساء كي الرجال عادوا يحرقوا ب les familles. واش نزيد لكم؟ سود لكم ربي، مش انا اللي حنبيضها لكم. Voilà، merci à tout le monde. ان شاء الله ربي يهدي الشعب هذا، يفيق ويقرر مقاومة حقيقية. في الحالة هذه يلقانا في الصدارة، يلقانا في الصف الاول من الناس اللي نوجهوه الوجهة الصحيحة للثورة والانتصار وللبناء. السلام عليكم، bonsoir tout le monde.